بينك لو صموات جيم بيلعب زي ما بيعزف كده على بيكسر الدنيا. بس انا اتصور عبد الرحمن انه ده جيمس ابيان مدرب قصدها بيخرجوا من حاله تنشن، بيخرجوا من حاله شد عصبي. هتلاقي في لعيبه بتضحك اللي هم القدام الكبار، وفي لعيبه تحس انها مشدوده شويه، ده انه جايب الجهاز الفني وجايب المدلكين وجايب الناس كلها موجودين بيحاول. ده اظن ده مجرد ظن. اتفضل. يعني منتخب غانا يمكن انا في فتره اللي انا كنت موجود فيها مع منتخب مصر لما كنا قبل فرق افريقيه، حاجه عندهم مستمره ان هم بيخشوا الملعب قبل المباراه باغاني. ممكن حضرتك برضه ايام ما كنت بتلعب ما اعرفش ده كان موجود ولا لا، لانه هم ده عندهم حاله. منتخب غانا تحديدا قبل ماتش العوده في القاهره لما كانوا داخلين الاستاد كانوا داخلين بنفس الشكل ده كده. فاعتقد ان دي حاجه عندهم برضه. يعني فرق منتخب جنوب افريقيا لما جه مصر في الماتش اللي خسرناه زمان اللي تعادلنا فيه هنا 0-0 كان نفس الكلام. فاعتقد ده حاجه بالنسبه لهم. خلي بالك اللعيبه هم اللي بيعزفوا والناس من الجهاز هم اللي بيعزفوا. ده طبال ولا حنكش في زمانه يعني ما شاء الله. والاستاذ اللي على الرق ده ما شاء الله يعني بتوع الايقاع ده عرق يعني تعبان يعني من كتر الجو حر جدا هناك. حر طبعا. حتى على غانا صعب، لكنه انا متاكد انه ده دور نفسي. يعني ما اعرفش توافقني ولا لا. لا متفق طبعا. ده دور نفسي وتماما. تخيل بقى لو لعيبه منتخب مصر جالهم مدرب قال لهم ارقصوا كده ولا حاجه ممكن يحصل ايه وبعدين اتغلبنا كان نخلص يعني. طيب عموما احنا شفنا المنتخب الغاني، عايزين نشوف عضه ثانيه لسواريز كده نشوف اخبارها ايه. كان مع كليني برضه ولا كانت مع مين يعني؟ اللي فاتت كانت مع ايفانوفيتش دي في تشيلسي. في بس عظيمه بيقول لي في هدف كانت في كاس القارات كمان. في واحده كانت مع اياكس في ماتش بي اس في اينهوفن موجوده دي او في بدايه حياته. لو في واحده رابعه بقى اهي ده هم ده طار قديم. ده هم بس دي مش عضه ممكن دي ما يعني ما وصلش. كان بيحاول بس بيحاول يعض يعني. لا هو ما عضش بس سنانه ما بتهزرش. لا هو بس طبعا دلوقتي بدأوا بقى يعني يجيبوا له اي حاجه. بس هو لا ده هو بيجري عادي، ده صراع عادي، فانت بقك مفتوح او كده فالناس مش هتسيبه. اعتقد انه لن ينجو هذه المره على الاطلاق. طيب خلينا نروح معاك بقى للمجموعات وخلينا في المباراه اللي شغاله النهارده قبل ما نرجع تاني نحلل ماذا يحدث النهارده. انا كسبان في لغايه دلوقتي في التوقعات كله ماشي صح؟ لا ما عدا كرواتيا خرجت. انت قلت كرواتيا توقعنا قلنا المكسيك. لا انا قلت كرواتيا قلت كرواتيا بس قلت ان ايطاليا تخرج يعني. ايطاليا تخرج تمام. وانا كنت قايل انه تمام. طيب خلينا انا بالعكس كنت شايف ان كرواتيا فرقه قويه، كنت متخيل انها ممكن تكمل. طيب البوسنه مع ايران ونيجيريا مع الارجنتين. التعادل 1-1 ما بين نيجيريا والارجنتين، والتعادل بدون اهداف ما بين ايران والبوسنه والهرسك. حتى لو نيجيريا خسرانه نتيجه البوسنه مع ايران توصل نيجيريا حتى الان. باعتقادك هل سيستمر التعادل بين الفريقين؟ هل نيجيريا ستصحب الارجنتين؟ والسؤال الثاني هل نيجيريا لو صعدت عندها فرصه تعمل حاجه لانه في بطء شديد جدا في اداء الفريق؟ نيجيريا انا متخيل انه المجموعه خدناها جدا يعني. خدناها طبعا. في فرق الدنيا مساعداها شويه يعني. برضو منتخب الجزائر الدنيا نوعا ما خدناه شويه، لكن منتخب نيجيريا طبعا انا اعتقد انه النهارده هيتغلب من الارجنتين، لكن اتخيل انه البوسنه يعني مش هتعدي، مش هتخسر من ايران. لان منتخب البوسنه على فكره يا كابتن انا مصر ان هو منتخب قوي. يعني هو البدايه بس البدايه طبعا اول كاس عالم ليهم حاجه برضو دي نقطه مهمه. وبعدين هم خلاص فقدوا الامل دلوقتي في المباراه دي. هم ظلموا تماما في مباراه نيجيريا. هم ليهم هدف صحيح 100% بالظبط تحكيميا. تحكيميا طبعا. فهو منتخب انا متخيل ان هو منتخب قوي وما زلت مصر على كده. في منتخبات حتى لو يعني منتخب سويسرا الناس برضو بتتكلم انا شايف انه منتخب قوي. لا وهيكمل. سويسرا هتكسب الهندوراس بالظبط. فرنسا هتكسب او تتعادل مع الاكوادور وبالتالي خلينا نتوقع. طيب يبقى انت بناء على كلامك انت كده بتقول انه نيجيريا هتكمل مع الارجنتين وهيلعبوا مع الاول والثاني من المجموعه الخامسه. فرنسا غالبا هيخلص اول
فرنسا هيلعب مع الاكوادور النهارده، والهندوراس مع سويسرا. سويسرا تفوز، سويسرا تفوز، وفرنسا تفوز او تتعادل. وفرنسا تفوز، مش تفوز يعني فرنسا اول في كل الاوقات بالظبط، وسويسرا الثاني. طيب يبقى الارجنتين هتلعب مع المنتخب السويسري، وفرنسا هتلعب مع المنتخب النيجيري. ماشيه ازاي بقى بعد؟ لا فرنسا طبعا مش هيبقى عندها اي مشكله مع نيجيريا. لكن الارجنتين معرض ان هو يخرج في اي وقت حتى من سويسرا. حتى يعني هي ممكن سويسرا يعني لو بتكتيك من هوزفيلد، هيبقى من اوتمار هيتسفيلد هيبقى عنده فرصه، التكتيك يبقى كويس ومعمول بشكل كويس، لان منتخب الارجنتين فرقه مع كل الافراد رائعين، لكن فرقه وحشه يعني. ما اعرفش حضرتك برضه متفق معايا في دي ولا لا. الفرقه مش طول عمر الارجنتين من بعد 86 كده يعني، او بعد 90 عشان نكون امنا يعني، بعد ظاهره النجم الاوحد وهو مارادونا، بقت الارجنتين مش قادرين نستمتع بيها يعني بالظبط. يعني حتى ميسي لما بيسجل بس يعني المباراه اللي فاز فيها منتخب الارجنتين في اخر ثانيه بهدف من ميسي كانت مباراه ايران. ميسي طول المباراه مش موجود، بس ظهر بواحده في الاخر وكده، فالاداء مش ممتع خالص يعني. بس طبعا يعني لا هرجح برضو لسه الارجنتين على سويسرا، بس اعتقد دي هتبقى اخر مره رجح الارجنتين يعني. يعني الارجنتين وهولندا هيبقى اقصاهم دور الثمانيه في رايي. طب ولو كسبوا هتعمل ايه؟ هيبقى غلطان بقى. طب نشوف كريم بنزيما بيقول ايه، لانه عنده كلام مهم. 30 minutes avant le match, je fais un peu de vélo, 10 minutes de vélo. Et lorsqu'il reste 10 minutes, je me concentre. Et là, je mets mon casque et je mets... ça s'appelle, je sais pas si tu sais ce que c'est, des sourates. C'est des paroles de Dieu, du Coran. Donc j'écoute ça 10 minutes. Toujours. Et ça me met bien, et là je me concentre bien tranquille, l'esprit est reposé. Ça me met bien, et là je me concentre bien tranquille, l'esprit est reposé. ده كلام مهم اللي بيقوله كريم بنزيما، ده مهم. اول حاجه او خلينا من اخر حاجه، القران الكريم. وحتى بيقول الراجل مش هتفهمني يعني، واضح انك مش هتفهمني، لكنه اعتقد دي رساله بتوفر لنا كل حاجه. لما يقول لك سماعي للقران الكريم بيبعث عندي راحه نفسيه. بالظبط. لا وكمان كريم ما بيعرفش يتكلم عربي، ما بيتكلمش عربي طبعا. وبالعكس كمان الحاجه اللي مش كويسه قوي، الناس كلها دايما بتقعد تشكك في يعني في مدى يعني تدين اللعيبه اللي بره وكده وبتاع. لكن النقطه الثانيه اللي حضرتك برضه لاحظتها اكيد، ان هو بيتكلم ان هو بيلعب ما لسه كنت يعني انا قلت ابدا من القران وبعدين اروح للعب يعني. لكنه قد ايه حتى هذه اللحظه هو متمسك بدينه وحس ان القران كلمه راحه نفسها كلمه مهمه قوي عبد الرحمن نقولها للناس، والناس كل الناس هو مش محتاج يعني مش محتاج نقول الكلام ده بالظبط. يعني في اوروبا حضرتك شوف كل لاعب بيستعد ازاي او بيسمع ايه او كده يعني. مش كتير اللي بيبقوا الناحيه الدينيه عندهم قبل المباراه، مش لعيبه كتير خالص يعني. فدي بالنسبه لي حتى انا شخصيا يعني مفاجاه جميله ان هو يكون ده كلام. مفاجاه جميله فعلا، لانه متدين، حتى المتدين المسلم او المتدين المسيحي، اي متدين بصفه عامه ده جميل. نرجع بقى للدراجه، عشان انه الرئيس السيسي لما عمل قصه العجله او الدراجه، برضه في ناس، انت عارف الناس في مصر ما عجبهاش العجب ولا الصيام في رجب بكام العجله بتاعته نعم، قال لك سالوا على سعر سعرها كام، ما كانش هاممهم قوي، مطلوب منه ان هو يركب. حلو قوي، انا عجباني الصوره وعجباني، لكنه وانا قلت للناس واحنا في المانيا كنا في معسكر اعداد، كان مدربنا هو الالماني هولمان، كان بيعمل لنا كل اسبوع تمرين عجل درجات. انا ما بعرفش اسوق عجل قوي يعني، او توسع لي مساحه كده يعني. انا عشان اركب العجله يوم ماراثون سياده الرئيس تعبت جدا، ان انا لانه انا فوجئت لقيت العدد الكبير ده، فقلت لهم كلكم اتفضلوا وبعدين انا اكمل. ما كملتش بصراحه عشان ما ابقاش كداب يعني، ما اعرفش اكذب. لكنه برضو ده شيء مهم، الدراجه تمرينه بيقول لك قبل المباريات بلعبها قبل التمرين فايده. اغلب اللعيبه بره وبعض اللعيبه حتى في مصر هنا، ايام بوب برادلي كان مطبق ده، انه يوم المباراه في جيم الصبح قبل المباراه. يوم المباراه فرقه بازل لما كنت هناك بيروحوا التمرين من اوضه اللبس للملعب، هي مسافه مش صغيره. بيروحوا بعجل وبيرجعوا بالعجل. لما طردوا ديلبوسكي من التمرين خد العجله بتاعته ومشي. والله بالظبط، لان هو في مسافه لازم يقطعها بالدراجه. فقبل المباراه ده موجود، بس طبعا في مصر الناس بتتخيل ان هو يبقى موضوع مرهق او كده، لكن بالعكس ده بيبقى مفيد يعني. زي ما انت قلت البوسنه افضل، والبوسنه متقدمه 1-0 بالفعل على المنتخب الايراني. الفرق يا عبد الرحمن بحس انها عايزه تودع البطوله بشكل كويس. بالظبط، هي دي طبعا نقطه. حتى اسبانيا وان كان اسبانيا اللي حصل ان هو دفع طبعا باللعيبه بالصف الثاني اغلبه. بالظبط. ما اتفرجش على المباراه، مين اللي وقف؟
انا طبعا كنت شايف، انا شفت الاهداف يعني. بس شفت ديفيد فيا كان موجود وماتا كان موجود وكازورلا كان موجود. عارف لاعب رينا ولا لا؟ لاعب رينا تمام. لاعب بيب رينا بالظبط. فكان الصف الثاني، فدي برده بتدي شويه حافز. اكيد برده بتلاقي منتخب بوسنا النهارده مغير مجموعه، بيدي دي اعتقد بتبقى حافز لان واحد عايز يعمل تاريخ لنفسه. طيب خليني بقى اقف معاك في اسبانيا شويه. بالظبط. انه وسائل الاعلام اكيد انت متابع وسائل الاعلام الاسبانيه عامله ازاي، وبداوا يحطوا اسماء اللاعبين الصغار السن وبيتكلموا حتى على الجيل القادم. الجيل القادم بيتكلموا باحترام على الجيل ده، بيقول لك شكرا قدمت كل شيء. وبداوا يحطوا بالاعمار، دخيا عنده مش عارف 22 سنه، اسكو عنده كام سنه، مش عارف مين عنده كام سنه. شايف انه ده هيبقى جاي؟ هل دول هينجحوا مع ديل بوسكي ولا كان المفروض يتم تغيير ديل بوسكي كمان؟ لا انا متخيل ان ديل بوسكي احسن، يعني احسن مدرب ممكن يعمل الترانزيشن او الفتره الانتقاليه، بس يبقى ده الفكر. لكن الفكر بتاع ديل بوسكي في بطوله العالم دي تحديدا كان بالنسبه لي مفاجئ، يعني ان هو يعني غمض عينه عن لعيبه كتير جدا. انا متخيل، يعني ما اعرفش طبعا ايه الكواليس، بس متخيل ان كان لازم يبقوا موجودين. يعني ما احنا اتكلمنا على المره اللي فاتت لما قلنا الفراوده ونجريدو ولورنتي واللعيبه دي عامله موسم رائع، وواحد زي توريس موجود. تشافي طبعا، يعني دلوقتي بنتكلم على انتقاله للنادي العربي القطري. مره يقولوا الجيش القطري ومره يقولوا العربي القطري. العربي هو النادي العربي دلوقتي الجيش. كلام النهارده الجديد على الجيش. النهارده الكلام على الجيش. انا بقول لك الكلام اللي قريته يعني. العربي نفى في بيان رسمي، نفى قال لا. قالوا السد، وبعد كده قالوا ما يستحملش 2 اسبان باين عشان راؤول. فدلوقتي الكلام على الجيش القطري. هو رايح قطر، هو رايح متجه للعرب خلاص. يعني هو حتى يعني دماغه هيبقى، ما اعتقدش ان هي كان فيها يعني كاس العالم قوي. حتى المستوى الدفاعي اللي ظهر بيه، يعني اسبانيا عندها كارثه في الدفاع حقيقيه يعني موجوده. فطبعا منتخب اسبانيا اللي الناشئين عامل واخد بطوله اوروبا وكسر الدنيا. فده منتخب رائع وفي لعيبه كتير قوي يعني هتبقى جايه بشكل قوي جدا. والجيل القادم ده يعني في مجموعه من اللعيبه دلوقتي حاجه لو يعني هتتابعها مثلا، سواء ماتا سواء كازورلا، لعيبه سنها ما تقدمش ولا وصل لمرحله حتى متقدمه خالص. لعيبه ولعيبه هايله. سانتي كازورلا ده بيشيل ارسنال على كتافه يعني. فالراجل هيبقى موجود، بس يبتدي يبقى الدنيا فيها يعني فتره انتقاليه. اعتقد لو اكيد على فكره كابتن، يعني تجديد الثقه بيبقى معاه جلسه، يعني بيبقى معاه اتفاق طبعا، بيبقى معاه تجديد الاهداف، مش تجديد ثقه وربنا يكرمنا. ممكن تكون مناوره عشان شروط جزائيه، وبالتالي يبقى في نوع لحد ما يحصل مفاوضات، يبقى في مدرب جديد يتجهوا زي مثلا لويس انريكي دلوقتي مع البارسا او يعني هنشوف. خليني اسالك سؤال دمه خفيف شويه. امبارح سمعت احد وكلاء اللاعبين او شفت كده على اليوتيوب انه بيقول لك انه نادي الزمالك بالفعل فاوض رونالدينيو، بس الرقم كبير. يعني هنهزر مش كده؟ انا هقول حاجه بتحب الهزار اللي بيحصل لا بتحب الهزار بجد؟ ما بتحبش الهزار؟ دمه خفيف. اصل اللي بيحصل في الحاله دي اللي بيحصل في الحاله دي ان هو اللعيب بيبقى ليه وكيل. يعني اللي احنا القصه دي انا يعني انا عارفها شويه. اللعيب بيبقى ليه وكيل، فالراجل بيقوم قايل انا ممكن اجيب لكم روماريو. طب كام القيمه الماليه؟ كذا كذا كذا، هاخد منهم كام في الاول؟ يبقى احنا كده اتفاوضنا خلاص. يعني ما بقاش احنا اتفاوضنا لسه، يعني ما بقاش في حاجه خالص. انت سالت بقول لك ده بسعره بكذا، وهو بيقول لك، هو قال له يعني رونالدينيو موافق ان هو يلعب في نادي الزمالك. هو رونالدينيو موافق ان هو يلعب في مكان ما يلعب، يعني ما عندوش مشكله خالص. نعم. في لعيب كويس قوي، لعيب كويس فيليكس كاتونجو. لعيب كويس على فكره، وده راجل كويس قوي. الدكتور محمود مشاري رئيس الاتحاد السكندري بهدوء شديد جدا عمل شغل كويس السنه دي اداري. لا انا عايز اقول لك بقى، الاتحاد السكندري يا كابتن عنده السنه دي تعاقد مع فرويد منتخب اثيوبيا اسمه اومود اوكري. اسمه اومود اوكري. انا مركز مع منتخب اثيوبيا شويه الايام دي. كويس، برافو عليك. تعاقد معاه فعلا. لعيب هداف الدوري الاثيوبي السنه دي، لعيب حاجه والله جامد جدا. هي صفقه صلاح الدين سعيد باظت مع الاهلي ولا شغاله؟ لا خلاص، ده اخذ مقدم تعاقد، انا وكيله حاجه. والله انا وكيله. ما قعدوا يقولوا باظت ومش باظت لا خلاص خلص. ده صلاح الدين. فهو بقى اللي وداك على اثيوبيا هناك. بس كويس انت رحت الاتجاه الجميل ده. لا منتخب، يعني هناخد دقيقه كده. هو منتخب بكر كمان. هو ده اوكري اللي انت بتقول عليه مش كده؟ ده اومود اوكري. ده هو ده. وبشرته سمراء جدا، مش سمراء عادي يعني. بشرته بس انا مش وكيله للامانه يعني. بس طبعا انا عارفه ان هو لعيب هايل، وكان قريب قوي من نادي الزمالك قبل ما يروح الاتحاد السكندري. بس الاتحاد كان اسرع شويه، ولعيب هايل يعني. هو الزمالك برضو مركز في البروباجندا
في الاسامي في البروباجندا، مع انه الولاد دول يخدموا اكتر. لا ده لعيب هايل، لا انا بقول لك يعني. وبعدين عجبك بتاع زامبيا. طبعا، لا هم كده نادي الاتحاد طبعا الصفقات الافريقيتين مضمونين يعني، وهم الولاد دول بياخدوها ستيب باي ستيب يعني بالظبط. محطه بالظبط. وممكن يكون في شرط جزائي في عدوهم ولا حاجه. منتخب يعني اثيوبيا ده ميزته كمان ان هم اللعيبه عندها كلها خبرات دوليه، وبيلعبوا لسه بيلعبوا في سان جورج، وبيلعبوا في البن الاثيوبي، وبيلعبوا في فرق كلها لو اديت لها $50,000 في لعيب بيبقى تمام. طبعا. فدي ميزه ان هو لسه عندهم قناعه. هي اثيوبيا ارض بكر. طب بمناسبه بقى الانتقالات واتكلمنا عليها، خليني اسالك بسرعه، هل بالفعل في عروض للاعبين المصريين؟ سمعت انه في عدد من اللعيبه عندهم عروض لا باس بها في البرتغال بالتحديد. احنا النهارده كده يعني في الوقت اللي احنا بنتكلم فيه ده، احنا عندنا عرض رسمي لمحمود علاء، وعرض علاء لاعب حرس الحدود كويس، وعرض رسمي لعلي فتحي اللاعب المقاولين ان هم يروحوا يشاركوا في بطوله اوروبا مباشره. هل لسه هيختبروهم ولا عرض خلاص يعني؟ عروض هي عرض اعاره بنيه البيع، ووصلوا بنيه البيع زي صالح جمعه كده، زي صالح جمعه بالظبط. تمام. يعني فدي عروض وصلت بالفعل، وفيها هيبقى فيها نسبه من اعاده البيع طبعا للانديه المصريه كويس. بس طبعا انا يعني اتمنى ان هي يعني تستمر. هيبقى عندنا السنه الجايه مجموعه من اللعيبه بتلعب في بطوله اوروبا محترمه يعني، هيبقى هنتكلم في عدد مش صغير يعني، هنتكلم في شيكابالا، في احمد حسن كوكا، وفي صالح جمعه كويس، وفي علي غزال لو قعد اتمنى ان هو يعني. علي قاعد ولا ماشي؟ لا باذن الله يمشي يعني. هو بس اعتقد الحاله بتاعت علي دي دايما بتخلص في الاوقات الاخيره في الاوقات الاخيره يعني. بس لكن هو عنده عروض في ايطاليا، عنده عرضين في ايطاليا، واحد منهم بارما كويس. بس يعني بارما بعت اوريدي عرض رسمي وكل حاجه، واعتقد رئيس نادي ناسيونال هيبقى موجود في ايطاليا الايام الجايه دي المفروض ولا يعني احنا دلوقتي عندنا علي غزال ان شاء الله احتمال يروح ايطاليا عندنا احمد حجازي موجود في ايطاليا بالظبط، عندنا صالح جمعه موجود في ناسيونال ماديرا، عندنا عبد الله جمعه كمان. عبد الله بيلعب في يونيون برلين، نادي درجه ثانيه بس نادي كويس يعني، بينافس على الصعود ده. بيقولوا الولد كويس، لعيب كويس جدا ده ما شاء الله، اشول وجميل وشفت انا حاجه سريع جدا وحاجه زي محمد صلاح كده. وممكن. وعندنا شيكابالا موجود في البرتغال بالظبط، عندنا النني موجود في بازل، عندنا كهربا في كهربا موجود في بيلعب شامبيونز ليج، عندنا المحمدي موجود في هال سيتي هيشارك اوروبيا، عندنا محمد صلاح موجود تشيلسي، عندنا عدد لا باس به. واذا طلع علي فتحي، واذا طلع محمود علاء، يبقى دي عندنا 2 كمان يعني زياده يعني. انا طبعا اتمنى ان السنه الجايه بالشكل ده يبقى اللي حضرتك قلتهم دول اغلبهم مشارك في بطوله اوروبا، ما حدش واخد باله. بطوله اوروبا لان محمدي مشارك اوروبيا، شيكابالا مشارك، احمد حسن كوكا مشارك اوروبيا، اللي هيلعب احمد حسن نسيت اقول اسمه، اللي هيلعب ناسيونال، اللي هيلعب في ناسيونال ماديرا، اللي هيلعب في ناسيونال ماديرا هيشارك اوروبيا. حتى لو يبقى عندنا مثلا 4 مصريين كلهم هيشاركوا اوروبيا، وتصنيف ناسيونال ماديرا هيبقى كويس صحيح، هيساعدوا في لان هم جايين من البرتغال، فالطريقه اللي صعد بيها عشان صعد من الدوري مش من الكاس، هيبقى حضرتك فاهم قصدي يعني، هيبقى عنده فرصه ان هو يبقى سكته في البطوله معقوله، يوصل مجموعات ويلعب 6 ماتشات قويه جدا. فانا اتمنى ان اللعيبه بتاعتنا يعني طبعا فرصه. هل في بتلاقي تجاوب من الانديه معاك يعني؟ مثلا انت بتفضل دلوقتي مع نادي المقاولين ومع نادي حرس الحدود، في نوع من انواع المرونه ولا لا؟ بص كده يعني في نقطه مهمه يعني مثلا ممكن نادي زي النادي الاهلي مثلا بيبقى هدفه ان هو يبقى فرقته كويسه، فما بيبصش شويه ايه مش عايز يسيب حد او كده او بتاع، ومركز قوي في الحته دي. تمام. في نادي بيبقى بيزق اللعيبه على اوروبا زي انبي للامانه يعني والمقاولين. وانبي على فكره محظوظ بادارته يعني، كان المهندس محمد بدر من الناس المحترمه جدا، ده كان وقت صالح جمعه كنت اتعاملت معاه، والمهندس ماجد نجاتي كمان راجل محترم جدا، فهو محظوظ دايما بادارته يعني. دي حقيقه بصراحه. المهندس شريف حبيب في نادي المقاولين يعني بيقول دايما يقول لي انا بضعف لما يجي عرض احتراف للعيب، دي حاجه، دي نقطه ضعف يعني. كلمني على انتقالات جوه مصر ما هقول لك انا اللي عايز لعيب معايا، لكن هتكلمني في اوروبا ويبقى في يبتدي يتكلم معاك. فهو النهارده صراحه الراجل هو موجود بره مصر، قال لي اول ما هرجع هنتكلم في النقطه دي ونشوف هنعمل ايه. نادي حرس الحدود بقى اتمنى ان انا اخد رد يعني. طيب احنا رجعنا لعضاد ساويرس سعيد ثاني، ادي اول حاجه، وده غريب جدا يعني. بص ده الحكم جنبه يعني، بس كانت لسه جديده، فالناس ما كانتش مصدقه. ودي دي كانت اغرب عضه الحقيقه مش يعني. معقول مش ممكن يعني. يعني ما حدش فاهمها خالص لحد دلوقتي يعني. لا لا واللعيبه ما بتصدقش يعني. اللعيبه اللي بيتعض ما بيتصدقش ان ده الراجل اللي بيعضه فعلا. على فكره هو في المباراه دي ما اتطردش برضه، في مباراه ليفربول مع تشيلسي ما اتطردش بالظبط، ودي كمان ما اتطردش يعني الحقيقه. بعدين لعبه بص، طب انت لو الحكم ما شافش يعني، ما حدش بيتوقع قصه العضه دي خالص. بص ده قدام عينين الحكم حكم يعني كانه
وكان ليه تصريحات كمان عنصريه قبل كده لو تفتكر، عملت له ازمه وادي يعني مع افرا تقريبا كان ولا مع افرا مع افرا الحقيقه. هو مع انه يا اخي سبحان الله دايما الموهبه اللي بتفوق عن الحد بيبقى عندها ازمات اكتر من اللازم. ربنا ما بيديش كل حاجه. ربنا ما بيديش كل حاجه. وحتى الحكم ما خدش باله انها عضه سواريز العضاد. حتى امبارح عملوا تقرير لما انقذ الكوره بتاعت غانا بالايد، قال لك دي عضه يد كمان عشان يحرم افريقيا من الصعود الى الدور الثاني، الدور نصف النهائي في كاس العالم. بمناسبه افريقيا يا كابتن برضو هنتكلم على حاجه سريعه. منتخب الجزائر يعني اتمنى ان هو يبقى المنتخب الوحيد اللي ما يبقاش عنده سذاجه بقى الافريقيه دي. ده فرصه العمر. خلاص يعني انا عايز اقول لك حاجه يا عبد الرحمن، انا ساعات بخلي نفسي ضيف معاك يعني انه المنتخب الايفواري ما زال عنده سذاجه دفاعيه طبعا، والمنتخب النيجيري ما زال عنده سذاجه دفاعيه، وكاميرون نموذج للسذاجه الدفاعيه. يعني احنا زمان لما كنا بنلعب الاهلي او الزمالك في البطولات الافريقيه كنا نبقى خايفين من نص الملعب المهاجمين نلعب على الدفاع. بعدين فوجئنا لقينا عدد كبير جدا بقى من المدافعين محترفين في اوروبا، فقلنا الازمه دي انتهت. لا بتلاقي واحد او اثنين وتلاقي ما زال الخطوط ضعيفه. حتى حراسه المرمى بعد زاكي وبعد نكونو وبعد بيل مفيش حراس عظماء مفيش في افريقيا. دي حقيقه يعني حتى منتخب كوت ديفوار ابو بكر باري ده ما تثقش فيه لاخر الترابيزه اللي احنا فيها كتير قوي اخر ده صعب قوي جدا. ده انت كده يعني مديله حقه بزياده. سيري دي لاعب بازل، هو يعني 50% من خروج مرتين مباراتين يعني مش ممكن. يعني حتى يعني انا عارف معلومات عنه شخصيا لان كنت اتكلمت دردشت مع لعيبه بازل قبل كده عن ان هو يعني لعيب هايبر يعني بيتسرع في قراراته وكده وبتاع، فيمكن مرتين قرارات يعني بتودي في داهيه. منتخب كوت ديفوار خرج فعليا بسبب خطا. طيب والمنتخب النيجيري فعليا في الدور الثاني او دور ربع النهائي لكاس العالم حتى الان بتعادلوا مع المنتخب الايراني الارجنتيني 1-1 وتقدم البوسنه على ايران بهدف نظيف. دور ربع النهائي بيسموه ثمن النهائي، بيسموه ربع النهائي. خلينا نروح لفاصل وارجع اتكلم بقى عبد الرحمن على المفاجآت. مثلا كولومبيا ممكن تعمل ايه؟ اوروجواي هما الاثنين هيقابلوا بعض، ممكن يحصل ما بينهم ايه؟ هل المكسيك ممكن تعملها؟ البرازيل الدنيا ماشيه معاها ازاي؟ والمنتخبات الافريقيه. وهنخصص جزء من الحوار عن المنتخب الجزائري الشقيق. الاهلي بكره هياخد 4-0. صفحه للمعسكر الاحمر وصفحه للمعسكر الابيض، مقارنات بين اللعيبه. ختام موسم كان صعب بكل ما فيه. الاهلي يحتفظ بتفوقه على الزمالك، الزمالك يكسر القاعده.